بالنسبه ليهم في شنغهاي في اليابان لونسينيون كيف يقول له روح روحك في بير روح ويعرف اللي مش باش يزعل له شيء. فوالا دونك يوصلوا يخدموهم. écoutez moi bien l'enfant تاع شنغهاي يخدم ما بين 11 ل 15 ساعه في النهار. 11 15 ساعه في النهار مش في الجمعه. دونك عندهم ابل لو طون باش يرقدوا ويعملوا اون بتيت سيست دو 15 20 مينوت في وسط الواحد باش ياكلوا اي سي تو. الباقي قرايه. وتشوفوا كيفاش القرايه نتاعهم مش قرايه احفظ وصب. دونك تصور 11 ساعه الفنيان فيهم يخدم 11 ساعه في النهار. 11 ساعه ما بين الخدمه في الايكول وما بين يخدموا زاده يمشيوا يقريهم ولادهم في دي سونتر سبيسياليزي يقريهم دي كور دو رونفورسمون. فوالا على فكره لي بارون مثلا عكس في الفنلند قلنا الهوم وورك ممنوع في الفنلند. في شنغهاي الهوم وورك مش مطلوب ولي بارون يديبونس بوكو دارجون باش ينجموا يحسنوا في النيفو نتاع ولادهم. اي دوكو هذايا باش نقول لكم ان اوتر موديل. يوصلوا يسهروا مثلا في كوريا الجنوبيه يوصلوا يسهروا ال 11 13 تاع الليل هما لي بارون تاعهم يوصلوهم في لي سونتر سبيسياليزي باش يزيدوا يقراو. اي دوكو هبطت شافت ليتا دو ستريس كبر الحكومه في كوريا يا اخي هبطوا قانون منعوا القرايه بعد ال 11 تاع الليل. ممنوع القرايه في لي سونتر سبيسياليزي توفى ال 11 تاع الليل من كثر ما الناس عطيها تقرا اولادها برك. بيغ سا وقت اللي يروح من الكور يمد يزيد يخدم لونفون حتى المدي ساعه نتاع الليل وهو يخدم وحده. دونك سي un petit peu en forme des robots ici. C'est des enfants robots mais en fait c'est des enfants مطلوبين ياسر في تمشي لامريكا تمشي لهارفارد تمشي كذا. ils sont en train de recruter ces enfants là. يعطيهم دي بورس باش يجيو يقراو. انا بيرسونيلمون كنت مشيت لباريس سود 11 لقيت برشا دي شينوا فرنسا تخلص عليهم القرايه باش يكملوا الماستر والدكتوراه. دونك pour vous dire deuxième spécificité عندهم الموديل الازياتيك باسكو يقولوا 11 ساعه 12 ساعه 15 ساعه خدمه يعني كمان سي دي زونفون هو ادولتو ما ينجمش ويتعب ويقلق ويقلق صح ويفقد التركيز والكونسنتراسيون. عندهم دي تكنيك باش ينحيوا القلق. هما عندهم دي تكنيك قرايتهم مبنيه على سوغ دي استراتيجي معينه مش اقرا وصب كيما عندنا احنا مالوغوزمون. عندهم كي يبدا يقرا لونفون يقرا فيك دي تشالنج دي بتي تشالنج نحكيو عليها الميثود كايزن دو فاسون عمره ما يقلق لونفون. مي شنو يتعب يتعب ويجم يستريسي. دونك هذوما لي دو تروك اللي هما الوغ باش يواجهوا الستريس هذايا عملوا لهم سبور. يعملوا سبور كل يوم. الوغ سبور مش مره في الجمعه ولا مرتين في الجمعه كل يوم او موان ساعه سبور. اي ساعه سبور اونتر اوتر حنا المقوله احنا العقل السليم في الجسم السليم. داكور اما قاعده مقوله بون قاعده مقوله ما تبقى ليش تطبيق ميديكالمون خلي تجيب حداك وتجيب حداك وذولي دكتوره هاجر نفاتي فوالا اسالوها قولوا لها جاي نوجه لها تحيه تحيه كبيره دكتوره هاجر. اسالوها قول لها لي زورمون كي نو زيد ان نوتر بيان اتر وقتاش يخرجوا سي زورمون لا ما يخرجوا كان وقت تعمل سبور. فما دي زورمون ما يخرجوا وقت اللي تعمل سبور اي سا لي ازياتيك لون كومبري دو فاسون اسكو فوالا بالنسبه لهم كل يوم سبور اي سي با نيمبورت كيل سبور. احنا اغلبيه سبورنا بالكره اعطيه كره يجري. نو هما عندهم سبور دو كومبا سبور دو ريفليكسيون عندهم لو كونغ فو لو تاي تشي ديفيرونت سبور دار مارسيو منه يتعلم يدافع على روحه لونفون قبل سواء وليد ولا بنيه فوالا ومنه تيان il déstresse ومنه تيان سي اون اكتيفيتي سبورتيف يخرج. سامحني هو من باب الترفه للناس اللي تسمع فينا احنا توليت عندنا توندونس سيلف ديفونس ولا يدخلوا صغيراتهم باش يعملوا سيلف ديفونس في لي سال دو سبور اما باش خاطر بعد الثوره كثرت البراكاجات اي واحد ينجم يدافع على روحه شوي يعني مش في عقليتنا احنا من الاول انه صغيرك تربيه باش يدافولي باش ينحي ستريس لا هكا باش تحمي روحك من في الشارع في الطريق. اليوم لي جابوني مثلا كلهم تريني على لي زارت مارسيو حاجه باهيه. دونك جوست نعطيك فكره اكزامبل صغير في الدوزيام غير مونديال وقت اللي امريكا باش تهجم على اليابان. علاش امريكا ضربت بالبوم نوكليير؟ على خاطر عندها توت اون بوبولاسيون البوبولاسيون كلها سي دي غيريي
يحضروا حتى في لي فام مش حتى لي زوم بون دير لي فام يترينيو كيفاش يحطوا قنبله وتترمي تحت شاخ. هذه اسمع جوست ليلي قبل هاني نسبة نقبلها الدنيا. لطف على علينا ولطف على نسانا في تونس ما تبقى. pour vous dire ils ont estimé كان يدخلوا بالميثود كلاسيك les américains 100,000 soldats seront morts 100,000 يموتوا هذيكم سور متاكدين منهم. ديكو عليكم التشقوا malheureusement حاجه خايبه برشا dans l'histoire de l'humanité للبومب نوكليير. mais disons peuple toute la population مترانيه على l'armation. d'accord وهذا يلزمنا voilà c'est أول حاجه c'est bien pour nous pour la protection de nos enfants et pour le bien-être. يلزمنا نعملوا مش حتى les enfants لازمنا نصحوا روحنا الناس الكل وانا معاكم اولكم يقول لازمنا نعملوا سبور كل يوم باش فما دي هرمون يخرجوا pour notre bien-être. donc c'est essentiel. d'accord mais troisième spécificité قلنا spécificité الاولى الديسيبلين الثانيه السبور الثالثه عندهم ce qu'on appelle le tutorat. شنو هي التوتورا هذه؟ سمعتش بها انت التوتورا؟ نو. alors التوتور هو اصطلاحا كما نقول هو الولي. مثلا المراه باش تعرس لازم التوتور نتاعها اللي هو ابوها يصحها معاها سي ان بتي بو سا. فوالا مي سي با دون سو كونتكست سي با الكونتكست هذايا المعنى هذايا. التوتور لهنا هو ان فيت اون فورم لي ميور زيليف باش يقريو لي زيليف اللي هما اقل منهم. En fait, chaque enseignant, il capte les meilleurs élèves. Enfin, les meilleurs élèves en mathématiques, يردوا un élève هذاك يردوا assistant تاعو. شو معنى assistant تاعو؟ يدخل يقري الكور. بعد ما يقري الكور ويفهمه بالكدا، يعطي للélève هذاك des exercices باش يخدم صحابه ويخرج للبروف. يقعدوا هما يتبعوا في l'enfant اللي كيفهم قدهم. ولهنا يحس المسؤوليه من الصغرى يتعلموه. يحس المسؤوليه من الصغرى يحطها في السي في نتاعو. نهار اخر يقول انا توتور كنت داكور مورالمون تطلع له مورال سي et du coup ils arrivent à joindre l'utile à l'agréable. يلزمهم يخدموا برشا. شكون باش يخدمهم خاطر زاد لي زونسينيون مش باش ينجم يقعد على الانفيني في ليكول. يفورميو دي زيليف لي ميور ويحطوهم هما دي توتور. et du coup ils arrivent à joindre l'utile à l'agréable et ça marche à merveille. لقاو les enfants الطفل والطفل يلقن ويتعلم من نوتر انفون خير من يتعلم من انسونيون. وهنا احنا نعملوا لهم سيباراسيون. ديما نرجع انا راني لتونس خاطر تهمني تونس. راهو صحيح انه نحكيو على تجارب هذوما لكن نتعلموا منهم كمان. احنا نحطوا لي ميور وحدهم وفي الصفوف الاولانيين وماذا بينا نعزلوهم على الاخرين باش ما يصيرش الاختلاط ويشرشبوهم على قرايتهم. موجود هذا راهو ما نجموش ننكروه في المدارس. سوف لي زيكول بريفي يعملوا كلاسيت نتاع لي ميور وكلاسيت نتاع الاخرين بقيه الشعب. جا ديستانكسيون ماقيته. نورمالمون سي ليتا دو نتعلموا السوليداريتي. احنا توتي في باش كل واحد وحده يخدم وما توريش لصاحبك. علاش انت تقتل الناس كون ابل الانتيليجنس كوليكتيف. تقتل لونتريد تقتل البارتاج. نهار اخر وقت اللي تتخرج تحب تعمل انتربريز نهار اخر كل اللي يحب تعرفوا عندنا مشكله كبيره في الموند دو لونتربريز في تونس. 5 entreprises sur 10 ferment ses portes بعد عام déjà. Et des estimations 7 à 8 entreprises ferment ses portes après 2 ans. يعني يعيشوا منهم 15 3. علاش entre autres على خاطر ما نعرفوش نخدموا مع الناس. نخدموا كان وحدنا واللي ياكل وحده يغص. دونك ساعات مثلا ناتي انا نكون انا عندي ليدي انت عندك العلاقات الاخر عنده الفلوس نحلوا انتربريز مع بعض. علاش ما فماش الحكايه هذوما. لي زونتربريز اللي قاعدين يحلوا اغلبيتهم عائلات معروفه مستانسين بينات بعضهم اونتر فامي يحلوا لي زونتربريز. على خاطر قتلنا الانتيليجنس كوليكتيف من الصغرى ونعلموه غبي على صحابك وشكون الاولاني شكون الثاني شكون الثالث. et on accentue هذه حكايه l'individualisme. on accentue حكايه l'individualisme عند les enfants تاعنا. et du coup هما بالنسبه لهم c'est le partage. le partage c'est très important في الكولتور asiatique. et déjà ça fait partie de la culture kaizen. les meilleurs élèves نفورميهم يقريوا les moins bons. déjà احنا كان تحط انت واحد باش يقري صحابه تو يضربوه بالتباشير هنا في تونس. on accepte pas ça. بالنسبه لي ايش معناها يقريني enfant يعني قريني واحد كيفي.
Ben non, هما خاطر عند ils sont disciplinés, ils arrivent à faire ça. والا نحاولوا باش سامحوني معناتها باش نهنتلوه ولا نحاولوا باش نقلوا من قيمته ولا باش نضحكوا عليه صحابنا. هذا موجود سي مالوغور راهو كي نقولوا ولا كي نقارنوا. ساعات يسمعك شكون يقول لك ليه المقارنه اللي تجوز وليه يا اخي مو باش نقدموا يلزمنا نقارنوا باش نقدموا يلزمنا نتعلموا باش نقدموا يلزمنا دي ريشيرش يا اخي باش نقعدوا احنا هكيك تي منظومه كامله يلزمها تتبدل اليوم. سي لو مومون يظهر لي بالنتائج اللي قاعدين نشوفوا فيها ونسمعوا فيها أستاذ. Oui, c'est le moment de changer et surtout هذه الكولتور نتاع الانديفيدواليزم اللي عندنا هذايا. دونك لازمنا نعلموا لي زونفون يخدموا بعضهم. سي تري امبورطون يتعلموا يخدموا بعضهم لي زونفون. واغلبيه لي زاكتيفيتي اللي نعملوا فيهم اون كلاس لي زاكتيفيتي انديفيدوال كل واحد وحده كل واحد كذا ما توريش لصحابك. صحيح موجود هذا سوف كو كيما قلنا لي زيكول بريفي اللي عنده فلوس ينجم يدفع وينجم يصرف وينجم يقري صغير وكيف ما هو يحب. 48 دقيقه مازلنا باش نواصلوا معك دكتور وليد المشيرقي لكن خلينا نمشيو شويه نرتحوا بالربح. ومدام حنان نشوفوها عندها صغيرات ما عندهاش نتعرفوا عليها. مدام حنان عسلامه. الو عسلامه صباح الخير. مرحبا شنو احوالك؟ الحمد لله. منين تكلم فينا لله؟ من حي حشاد بنزرت. من حي حشاد بنزرت. بي حي حشاد بنزرت عندك صغيرات ولا ما عندكش؟ عندي صغيرات عندي بنيه وزوج اولاد. بنيه وزوج اولاد يقراوا ولا ليه؟ يقراوا. فاش يقراوا؟ نور اسلام تقرا سنه 7 ونشحط للثامنه. ان شاء الله الف مبروك عليكم. يوسف نجح للرابعه. محمد حسين سنه اولى قدرت. سنه اولى. ساتيسفايت بالتعليم عندنا في تونس ولا كنت تسمع فينا وتتمنى انه الحمد لله ديجا بنتي هي الاولى في ليسي سكمه. ما شاء الله عليها. ما شاء الله عليها. بالمناسبه هذه نحييها وان شاء الله الف مبروك عليكم. يعيشك. حتى ولدي زاد بركان. هو الاول 17 17. شكون اللي هي بيهم؟ انت اللي هي بيهم تقري فيهم في الدار؟ والله انا لا بيهم. انا بطلت الخدمه باش نتلاقى بولادي. برافو مدام حنان يعطيك الصحه. كنت تسمع في دكتورنا استاذنا الجامعي وليد المشيرقي. اش قولك في الروبريك؟ تسمع فيها بانتباه قاعده تتعلم منها؟ انا ديما قناه اكسجين ديما وفيه قناه اكسجين. باهيه لاله مرحبا بك. مالك نجم تبحبح الوليدات في هالويكاند وتربح 100 دينار من اهداء اكسجين. فاهم اذا كان جاوب صحيح ان شاء الله. ما كنتي تقري في الاولاد وحافظه درسك. دونك احنا مانيش خارجين من الليتار هذا يا مدام حنان. بما انه في الاكستري تحدثوا على الالوان انا قلت برا خليني نتستي اليوم نشوف اسكو الذاكره نتاعكم مازالت شادة روحها والا لا. الكلنا قرينا الالوان الاوليه والكلنا قرينا الالوان الثانويه والكلنا قرينا الالوان الوسطيه هكا ولا؟ اعطيني الالوان الاوليه والالوان الثانويه والالوان الوسطيه. سنه اولى. وين ولدك اللي سنه اولى؟ خلي يعاونك شوي. لا مازال سنه اولى هو تحضيري نجم يعاونك. غاده انت زاده قاعده مخيلتك تسترجع في الذكريات. كلنا قاعده نسترجع في الذكريات. الالوان الاوليه احمر اصفر يمشي. قاعده تعاوني بنتي شويه. احمر واصفر. في ساره وعندك كرونو كان يوفى التوقيت فما كرونو وازرق. برافو. واي الالوان الثانويه. فيسا هزر بروحك راه عندك وقت يحكم فيك. 6 ثواني 5 ثواني. انتهى التوقيت مدام حنان. يعني اسهل من هكا فريمون ما فماش. ايش نقول لك؟ الالوان الاوليه استاذ معناتها الالوان الاوليه كنا نعرفوا اللون الاحمر الاصفر الازرق. توا كونفيرميت لك قلت لك الالوان الثانويه ما تعرفش البرتقالي والاخضر والبنفسجي. وكنا نعملوا المزج كنت تتذكر اللي الاصفر والاحمر نخرجوا منهم برتقالي الازرق والاصفر يعطينا الاخضر. يعني الالوان الوسطيه هي نتيجه المزج بين اللون الاولي واللون الثانوي. يعني الاحمر الاولي والبنفسجي الثانوي يعطينا بنفسج. يعني هذوما حاجات اللي قريناهم وكنت نتمنى انك تجاوب عليهم لكن ما يسالش ان شاء الله المره الجايه. ان شاء الله
عفا طيبه يعيشك يا حنان. ميرسي بوكو، تحيه كبيره ليك. 58 دقيقه على الاكسجين فام. ميرسي الألفة الجندوبي في رئاسه التحرير. نعوشت شويه نعوشت لنا الذاكره شويه ألفة. نرجع لك دكتور. بالله تحيه لمدام ألفة. فوالا دونك باش نرجع فما كاتريام شوز تري امبورطونت في نذكروا فاش كنا نحكيو الميثود قلنا ديان بالنسبه للموديل الازياتيك في الانسينيمون. دونك عندهم 3 شوز 3 سبيسيفيتي اللي حكينا فيهم بالتفاصيل. حكي 2 لازم يعملوا سبور كل يوم. 3 التوتورا لازم تيان لي ميور زيليف يقريو لي زيليف موان بون. فوالا سي تري امبورطون. تو باش نحكيو على الكولتور اسمها كولتور كايزن. في اللي جابون عندهم سكون ابل لا كولتور كايزن. داكور. قبل ما نحكيو على الكولتور كايزن نحب نحكي لكم في ان بتيت هيستوار فيت في. من مرة بيكاسو تعرفوا بيكاسو الغران بانتر. فوالا في اخر عمره تيان يسو بلاد كوقت كان عاش اخر عمره عديها كان في فرنسا. عرضوا ان باساجي قال له تيان انت بيكاسو لو غران بيكاسو. قال له وي انا بيكاسو. قال له تنجمش تعمل لي تصويره صغيره، تصويره هكا خفافيه كما نقولوا. مد ورقه وستيلو بيكاسو وصور له وجا عمل له اون كيلكو مينوت عمل له تصويره مزيانه برشا. قال له واو محلاها التصويره هذه، كومون تو في باش تخرج التصويره هذه؟ قال له قداش نخلصك فيها باش نجم ناخذها؟ غزال له قال له سوم كبيره ليكيفالون كيما نقولوا عندنا احنا. قالوا مليار في الفزا. قالوا مليار على خاطر 10 دقائق تصوير؟ قالوا لا مش 10 دقائق، 40 سنه خدمه بلس 10 دقائق. 40 سنه و10 دقائق. ان فيت ال 40 سنه بلس 10 دقائق سي اكزاكتومون سا. وال 40 سنه هما اللي خلوني في 10 دقائق نعمل لك التصويره اللي انت طلبتها. خدمه 40 سنه هذيك باش نجم انا نعمل لك ال 10 دقائق هذوكم. Voilà. Et du coup, ça, c'est la culture kaizen qui est basée sur ce qu'on appelle le changement, l'amélioration continue. Kai معناها changement, وزين معناها meilleur, hein, entre autres, في الجابوني. المعنى شنو؟ c'est l'amélioration continue. هو c'est un processus مستعمل في المانجمنت راهو في الإدارة في les grandes usines, mais هو c'est une philosophie d'abord. Cette philosophie قائمة على حاجات معينة. قل لك باش نجم نتطور. جا سؤال يطرح نفسه، اسكو لو بلوز امبورطون نتعلم لونجلي ولا نجيب نوت باهيه في اللونجلي؟ نتعلم بيان سور لونجلي. مالوغوزمون كيف دا سيستيم مش بارفي، سي دو شوز ديفيرونت. تنجم تجيب نوت باهيه في اللونجلي وما تتعلمش اللونجلي. تنجم تجيب نوت باهيه في المات وما تعلمتش المات. دونك النوت والنيفو ما همش اون كونكوردونس كبار بين بعضهم. En fait, احنا مالوغوزمون قاعدين ديما نلوجوا على النوت. ما يهمناش الطرق كيفاش نوصلوا لها النوت هذيك. عندنا الفوسكوبي، احنا عندنا توا البورتابل، النقل على صاحبي يبعث لي توا فما ميساجات يبعثوهم بار فيسبوك. حتى السوجي نتاع الفرنسي اللي انت ماكش كابابل باش تخدم سوجي تبعثوا له شكون يبدا هو يحكي ويفهم مليح فرنسي باش يخدم لك غير باش ياخذ نوت باهيه. بخلاف الغش نجموا حتى كما نقولوا طرق مشروع تجيب بهم نوتات باهيه وانت ماكش باهيه برشا في الماتير. شنو هي طرق مشروع؟ نعرف كيفاش الاكزامان من اين تاكل كتف. نخدم برشا اكزامانات ونخدم برشا حكايات، والناس اللي بون مش جون جينيراليز با مي برشا اللي جايبين يجيبوا دي اكسيلونت نوت مش على خاطرهم هما قويين برشا، خاطر حضرت والله حضرت بالضبط. فوالا دونك يفو سو ميتر اون كيستيون. فما فرق ما بين عندك نوت باهيه وما بين انت تعلمت الماتير هذيك. اون فيت selon les japonais ما تتعلم حاجه الا ما تكون فما une durée dans le temps، فما un travail continu. c'est ça le kaizen. le kaizen قائم على ce qu'on appelle une action continue tous les jours. تحب تتعلم اي حاجه لازمك تعمل حتى خطوه صغيره، حتى خطوه تافهه ما شيء، مي كل يوم تخدم. يعني غروسو مودو تحب تضعف لازمك تعمل سبور حتى دقيقه برك. بتتر دقيقه تظهر لك تافهه، مي انت دقيقه هذيك باش تبني عليها دقيقتين وبعديك 3 دقائق انسي دو سويت. ليدي سي كو كل يوم ولادنا يلزمهم يخدموا كان نحبوا نطبقوا الميثود كايزن، وعندك لي زاكسيون هذوكم يكونوا لي بلو سامبل بوسيبل. عمرني ما نعجز لي زونفون. مثلا برشا لهنا اللي يبداو لي زونسينيون يعطي دي زيكزارسيس صعاب، دوب ما يدخل يعطي زيكزارسيس صعاب ولا يعطي اكزامانات صعاب. تعطي اكزامانات صعاب ça ne veut pas dire que انت ان بون enseignant، ولا ça ne veut pas dire que الناس اللي خدمت اكزارسيس صعاب اللي هما الطيارات. ردوا بالكم انت ماكش قاعد تخدم على النيفو. كي تخدم على النيفو سي ان بتي بو
نقول عليك اسكو طلعتوا درجه درجه. انت كيف تحط الواحد تحط له طاقه، تقول له ترى تنجمش تطلع طاقه، ينجمش يطلع طاقه. كيف تحط له دروج، كل درجه كل مره يعمل درجه صغيره. لا تو اس سور اللي هو قاعد يطلع دروج مش اسانسور. دروج. دروج. دونك لهنا لازم دي زاكسيون كونتينيو دون لو طون، ويلزم يكون لي بلو سامبل بوسيبل، ويلزم يكونوا كونكريت واضحين، ويلزموا ما يطلبوش مجهود كبير. ان فيت احنا عندنا الكولتور نتاع تحب تبدل في حياتك لازمك تعمل مجهود كبير ويلزمك تعمل شونجمون راديكال. هذا سي اون اوتر كولتور. حق لي زوكسيدونتو يعملوا هذا، يقول لك اسمع à partir d'aujourd'hui شونجمون كبير نعملوا في حياتي. ان فيت لقاو اللي برشا مرات يقول لي قداش من واحد فينا حب يعمل ريجيم وما مشاش، حب يعمل ريجيم ما فماش عزيمه زاده. خلاف العزيمه لقى روحه اللي بانرجي كبيره تصير رياكسيون انفيرس، ويلقى روحه بتتخي الغوبرون دو بوا اكثر من اللي كان قبل، تصير له سكون ابل ليفي يويو. داكور. دونك ان فيت ما يلزمش لي زاكسيون ياخذوا مجهود كبير، ما يلزم سكون ابل اون انستال سكون ابل اون هابيتود. فما هابيتود كي دوit être installée. صحيح. جانستال اون هابيتود بيتي تابتي شاك جور، ميم حاجات يظهروا تافهين. يعني كيما نقولوا انت كيف تقول لولدك اليوم باش تتحسن في الانجلي ولا في الفرنسي، كل يوم باش تعمل لي ان اكزرسيس صغير ب 5 minutes. Une fois que tu installes l'exercice de 5 minutes avec يكونوا مريقل، يولي تعمل لي 2 exercices qui vont être de 7-8 minutes. Ainsi de suite. فهمت؟ Voilà. Donc هذه الكولتور كايزان اللي تخلينا en fait on progresse petit à petit sans faire beaucoup d'efforts. Donc les cultures كايزان خليتهم هما en fait خطوة يطلعوا للجبل. واضح. Voilà. Donc سي امبورطون الحقيقه اللي حكينا فيها الكل، وانا في كل مره نزيد نتعلم. نتمنى انتم زاد اللي تسمعوا فينا زاد كيف من الفايده دايوغ من الروبريك هذيا، انه احنا نستخلصوا عبره ونستخلصوا نتيجه. وراو انت لؤالي في اقل من دقيقه دكتور. اي ماش عندنا مثلا اللي باش يتعلموا جدول الضرب مثلا، صغيراتنا اللي باش يتعداو للتخوازيام باش يتعلموا جدول الضرب، ما تعاملوش جدول الضرب الكل مع بعضه تقعد تحفظ فيها. رد بالك ندخلوا بعض وتخرج كل يوم يتعلم جدول، يتعلم اثنين في اثنين يتعلم اثنين، غدوه يتعلم ثلاثه، بعد غدوه عمل له مراجعه نتاع اثنين وثلاثه، فوالا وزيدوا الاربعه، وبعديك عمل له مراجعه نتاع اثنين وثلاثه والاربعه، وزيدوا الخمسه، وبعديك بيسكو هما فوز افي بيان افونسي اعمل قاعده بالكدا على 2 و3 و4 و5 قبل ما تعدى ل6، وما تتعدى الحاجه اخرى الا ما تتاسيغ كو اللي قبله اللي بيان في. واضح. شكرا ليك دكتور وليد المشرقي، موعدنا يجدد معك الجمعه ان شاء الله المقبل. ميرسي بوكو، يعطيك الصحه. تحيه ليك وتحيه للناس الكل شكرا. اللي قاعده تتبع فينا. اكيد بعد شويه موعدنا مع نيسانس، شوفوا قداش من بنوته قداش من طفل نزيد لنا في كلينيك الامان. خليكم معنا، تابعونا حتى لل11 في نهارك زينه. ناس بكري قالوا اللي خف